التلفزة الجزائريه. شوف معايا التصوير هذه شحال صعيبة تكون سميتك مثلا شنقريحه، ولا سميتك صادي مثلا، ولا تكون مسؤول جزائري كبير، ولا فخامة الرئيس نيت، ولا تكون ما عندكش مع المغرب وانت كتفرج في الجزائرية الاولى، الجزائرية الاولى القناة العمومية، وتكون كتفرج في المنتخب الجزائري اللي يخليك الجزائري الشقيق، وتطلع لك هذه كبيرة في l'écran، كل مرة يدار الاعادة ديال شي لقطة طلع لك هذا موروكو 2025، موروكو 2025. فيها مجموعة ديال الذكريات. فيها الذكرى الاولى انه المغرب دا للجزائر واقصى الجزائر من سباق التنافس على تنظيم كاس افريقيا 2025. donc كتبقى دائما تفكرها. هادشي راه في الماتش اللي ملعوب دابا لعب المنتخب الجزائري مع المنتخب ديال غينيا الاستوائيه، وملي كدير الاعادة كيديروا هاد اللقطة هادي. انا عارف بانه الجزائر ما يمكنش ليها يحبسوها ولا يحيدوها حيت داكشي ديال الكاف، ولكن اللي عجبني هو الحميمر والخضيضر نعم سيدي، اللي دائما يفكرنا ويذكرنا بالمطبع. نحن الحمد لله المملكة المغربية، نحن الحمد لله المملكة المغربية. المطبع حيت كيقول لك حنا مطبع، تبقى كل مرة تشوف وتفكر وشحال خايبة تكون كتبان لك موروكو 2025، وحنا كنعرفوا شنقريحه اش قال علينا. قال علينا العدو الكلاسيكي. شحال صعيبة تكون كتفرج في التلفازه الجزائرية وتتفرج في منتخب الجزائري الشقيق. كما قلت لكم هادشي فين كيدوز، حيت الماتش منقول في الجزائرية الاولى الرسمية، هي نفس القناة سبحان الله اللي كدير عندنا دوك التقارير الزويونه اللي على بالكم، واللي بطبيعة الحال ما كتادينا ما كضرنا، بالعكس كتقول فينا غير الخير، غير الخير في الاعلام الجزائري وفي التلفزة وفي الاخبار ديالها. وانت كتفرج وعرفتي بحال شي واحد جالس في الصهد، جالس في الصونه تكون مريح في الصونه، وانت فين ما كيقلبوا كتقول يا ربي غير ما دارش الاعادة، يا ربي غير ما يتماركاش شي بيت باش ما يديرولناش ديك اللقطة ديال موروكو 2025 باللونين الاحمر والاخضر. كيفكروك راه غادي تلعب عندهم موروكو 2025، وكتفكرك انه الراية المغربية فيها الاحمر والاخضر، وكتفكرك انه كاين في جارك جنبك واحد البلاد سميتها موروكو 2025. تحياتي، برافو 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 للاتحاد الافريقي. هذه ما يسمى بضربه معلم. الا كنتي دابا شيكور، je dis bien شيكور، ما يدوزهاش هذه المخرج. يلا باقي لكم شوط بالمناسبة، وباقي لكم الماتشات الاخرين حيت هادو الاقصائيات ديال كاس افريقيا. ولكن انا استمتع وانا اشاهد التلفزة الجزائرية وكنقول يا ربي تماركا البيت، يا ربي الاخوان في الجزائر يماركيو البيت ان شاء الله ديال الفوز، ولا ديال يماركيو بيت وجوج. انا بغيت الجزائر تماركي 10 ديال البيوت باش كل مرة نشوف الاعادة ونتمتع ونستمتع، والاعاده كتعاود وانا اتمتع واتلذذ في رؤية اسم المملكة المغربية واللونين الاحمر والاخضر، وبطبيعة الحال.